السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو ديالي بأحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم جيت نقدم لكم واحد التحلية معتمدة عندي دائما، كنعدلها ديالي ودوليداتي. كنعمل معاها كولي ديال الفخوي، شنو ما كان عندي، يا الفخيز يا الخوخ يا شنو ما عندي. دابا انا عندي التوت، بغيت نعملها بالتوت. وعندي تحليه وليداتي ديال الشوكولا وكراميل واوريو، حتى هو معتمده، حتى هي عندي كتعجبهم بزاف التحليه، كنعدلها لوليداتي. وبقاو معايا وباش تشوفوا المراحل كيفاش غادي نصاوب هاد التحليه. وشكرا على الدعم ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم اللي مزيونين وكتحفزني، وشكرا للجميع. وبقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نعدل التحليه ديالي. وشكرا. بسم الله، غنبدا بالتحليه الاولى. عندي نص لتر الحليب، عندي نشا، عندي ماء زهر، عندي سكر بنكهه الزهر حتى هو، وعندي جبن طاري اللي حتى هو سكري، حتى هو طبيعي ولكن بالسكر، وعندي السكر. وهنايا كولي دو فرامبواز، اللي عندي كولي دو فرامبواز. هذا توت بري، هذا الموسم ديالو، هذا الوقت ديالو. شنو ما كيكون عندكم، انا دابا هو عندي متوفر، قلت غنعمل كولي ديال فرامبواز. الا كان عندي فخاز كنعمل كولي دو فخاز، شنو الفاكهه اللي كتكون موجوده عندي كنعملها. دابا انا هذا عندي متوفر خديته، قلت اللي بانا نعملو في التحليه كيجي مزيون، ديما كنعملو في التحليه كيجي مزيون. وخليكم معايا في طريقه التحضير. اول حاجه غنبدا بالحليب، كوب الحليب، ندير من 2 معلقات السكر، وغنعمل 2 معالق ديال النشا، وغنزيد معاهم السكر نكهة الزهر، ونخلط المقادير ديال الاولانيه مزيان. نعملهم فوق النار، غنستمر في التحراك حتى يعقد معنا، التحليه صافي عقد معنا. صافي غنستمر، غادي نطفي البوطه، نستمر في التحريك ونطفي البوطه وغادي نزولها. هي التحليه ديالي ها هي عقدت لي، الكريمه ديالي عقدت. دابا غادي نضيف لها معلقه ديال ماء زهر، وغادي نضيف لها هاد 2 جبن كريمي. الزهر كيبقى على حسب الذوق، انا كتعجبني التحليه تكون فيها ديك المذاق ديال الزهر، وعلى داكشي كنعمل لها معلقه ديال الماء زهر، وكنعمل لها سكر بالنكهه ديال الزهر. اللي ما بغاش يعملها ما يعملهاش. المهم المعتمده عندي هي كتكون بالجبن، اولا كتكون بكاس ديال لا كريم فريش. المهم انا الزهر كنزيدو من عندي، اضافه كنزيدها كتعجبني. هذه التحليه ديالي عندي معتمده دائما كنعدلها، وكنتمنى من الله تجربوها وتشوفوا كيفاش غادي تجي. صافي انا نزيد معلقه ديال الزهر، نخلط التحليه طبعا. نزيد الجبن، ونخلط الكل.
ونعمرو في الكويسات ديالنا. هكاكا كتجي كريميه، كتجي مزيانه. عندي كنزيد هذيك الكوليت ديال الفرomboise اولا ديال الفريز، كتعطيها واحد النكهه مزيانه. انا غادي نعمرها، شوف كيفاش كتجي كريميه. ها القوام ديالها. نخليوها تبرد وندوز نعدل الكولي ديال الفرomboise ونضيفو لها فوق منها. خليت الكريمه ديالي كتبرد، دابا غندوز نعدل الكولي ديال التوت. غادي نطحنو وخليكم معايا تشوفوا كيفاش غادي نعدلو. التوت ديالنا هو فرomboise، ونزيدو له واحد معلقه السكر حيت هو شويه حامض. هو الطبيعه ديالو هذا بلدي كيجي شويه حامض. غادي نطحنو، نزيد له واحد شويه د الماء، عندي هنا نص كاس د الماء، غنزيد له واحد شويه جهد ما نطحنو. عاد ملي نصفيه داك العظيمات اللي كيكونوا فيه عاد غادي نزيدو الماء. صافي انا كنطحن الفرomboise. هاد التوت تطحن، دابا غندوز نصفيه. كيكونوا فيه واحد العظيمات رقيقين، ضروري خصو يتصفى. غادي نصفيوه مزيان حتى يبقى غير داك العظومه، وغنزيدو له واحد شويه د الماء، جهد نص كاس. صفيت الفرomboise كيجي شويه عاقد، كل الفرomboise زدت له واحد نص كاس د الماء، وغادي نضيف له واحد المعلقه ديال النشا. نعملو فوق النار هادئه مع التحراك حتى يعقد معنا كولي شويه، ونطفيو عليه البوطه. دابا نعملو فوق البوطه حتى يعقد معايا، وخليكم معايا. ها الكولي ديال الفرomboise ديالنا التوت هو عقد، طفيت عليه البوطه. دابا غادي نزيدو فوق التحليه ديالي حتى هي عقدت لي، حتى هي عقدت. غادي نزيدها فوق منها تدريجيا. الزليفات ديالي دابا غادي ندخلهم يبردوا شويه في الثلاجه، وعاد غادي نقدمهم، نزوقهم من الفوق ونقدمهم. التحليه الثانيه المعتمده عندي كنعدلها دائما لوليداتي، اللي هي ديال اوريو. عندي اوريو، عندي الحليب من السيترو في ديال الشوكولات ونسيترو ديال الكراميل، وعندي دانيت شوكولا. عندي شوكولات كاليتي مزيانه، هذا شوكولات كحل، وهذا شوكولات ابيض، وهذا كراميل عدلت منزلي عدلته انا. ما بغيتش نعمل دانيت ديال كراميل، قلت غادي نعمل فيه كراميل. عندي واحد الشاصي ديال كاكاو، وعندي جوج سكر فاني، وعندي النشا. دابا غادي نهرس اوريو نعملو في زليفات، طبعا في كويسات ديال الدراري كنستعملهم دائما. المهم انا نهرس اوريو عشوائي وصافي.
شوكولات اوريو عشوائي غير بيدي قطعته. ونسيت ما قلتلكمش اضافه اخيره كنزيد التحليه ديال الشوكولاط وكراميل، كنزيد واحد معلقه زبده صغيره كتعطي واحد النكهه مزيونه. الحاجه اللي غنبداو بها غنبدا بها تحليه الكراميل من نص يطرد الحليب. بسم الله. غادي نضيف له سكر فاني، ونضيف له 7 معالق ديال النشا، غادي نزيد كراميل، فعاد غادي نلمس السكر. انا نستعمل كراميل. ونحرك مزيان هاد المكونات، وغادي نعملو فوق البوطه بنار مهيله حتى يعقد معنا كراميل، حتى يعقد معنا التحليه ديال الكراميل. في البوطه حتى يعقد معنا. تحليه الكراميل عقدت، دابا غادي نضيفو لها، عندنا سخونه ونزيدو لها 50 غرام ديال الشوكولاط ابيض، تكون باقا سخونه نضيفوها لها. عارفوا الدراري دائما كيعجبهم، ونضيفو له واحد المعلقه ديال الزبده، معلقه صغيره، نحركو الكل حتى يذوب داك الشوكولاط وتذوب داك الزبده، ونخويوهم في الكيسان ديال التقديم. الكيسات ديالنا ديال التحليه انا بقيت كنحرك ديال حتى دابت الشوكولاط وديك الزبده حتى هي دابت. دابا غادي نخويها في الكويسات ديالنا ديال التحليه اللي غنقدموها. نخويو التحليه ديالنا في الكويسات. الطبقه الاولانيه ديالنا ديال الكراميل هي واجده، عملنا في الكويسات غنخليوها تبرد. دابا غندوزو نعملو الطبقه الثانيه ديال الشوكولاط، وخليكم معايا حتى تشوفوا التحليه ديالي في الاخر. الطبقه الثانيه ديال التحليه ديال الشوكولاط نص يطرد الحليب تقريبا بحال الكراميل، وغادي نضيفو له واحد معلقه السكر، لان كراميل كنا زدنا له كراميل، انا كنت عدلته نعملو معلقه واحده لان غادي نزيد معاه الشوكولاط غادي يحليه، ودانيت الشوكولاط تا هو غادي يحليه. غادي نزيدو له نضيفو له واحد سكر فاني وشاصي ديال الكاكاو، وجوج معالق ديال النشا. غادي نحركو الكل مزيان، وغنعملوه في نار حتى هي مهيله، ونخليه حتى يعقد معنا. الشوكولاط ديالنا هو واجد صافي عقد. غادي نضيفو له الشوكولاط حتى هو 50 غرام شوكولا نوعيه جيده، خليه يذوب مزيان فيه. الخليط خصو يكون سخون، ونضيفو له الشوكولاط، ومن بعد نضيفو له ديك معلقه الزبده حتى هي صغيره، خليهم يذوبوا حتى هما، الزبده تذوب معاه.
هنا يذوب لي الشوكولات والزبده. غادي نضيفو دانيت. دابا غادي نضيفو في الاخر دانيت الشوكولا هو اللي بقى لنا، غنضيفو له. غادي نخلطو الكل ونضيفو على خليط كراميل. صافي، ها الشوكولات داب والزبده حتى هي دابت، ضفنا له دانيت. دابا غادي نضيفوه من تحليه كراميل. ها الطبقه ديالنا الثانيه غنضيفوه قبل ما يبدا يعقد. عرفتم وقاد الثوم حيت دغيا كتبقى تعقد، التحليه دغيا كتعقد. نزوقوه من الفوق باوريو. الزواق كيبقى على حسب الذوق. انا ولادي كيعجبهم اوريو، انا منهم دائما اوريو. الا بغيتو تعملوا مكسرات ولا. ها هي التحليه ديالي، ماشي ديالي د وليداتي نورمالمون، هادي د وليداتي، هادي كيحماقوا عليها. دابا ندخلها تبرد وتشوفوا النهايه تقديم التحليه ديال وليداتي والتحليه ديالي. صافي التحليه ديال الفرomboise ديالي ها هي بردت شويه، غادي نزوقها وغادي نقدمها. واحسن خصها تبقى بزاف في الثلاجه تبرد. انا غير بردت لي شويه ودوزت باش نزوقها. دائما الزواق كيبقى على حسب الذوق. انا نزوقها بالطريقه اللي كنزوقها دائما. صافي انا زوقتها بفرomboises كانوا باقيين لي تويتايدا، والنوا كونكاسيو عندي محمر. ودائما طريقه الزوق كيبقى على حسب الذوق. دابا غادي ندوقها معكم، شوفوها كيف جات. كتجي عاقده، كتجي غزاله. بسم الله. لذيذه. شوفوا كيفاش كتجي عاقده. ضروري خصكم تجربوها مع فرomboise توت طبيعي. التحليه ديال الكراميل والشوكولا بنتي اللي غتذوقها معكم، انا ما عنديش مع الشوكولات. يلا ماما ديالي قالت لك جات غزاله. كنتمنى من الله يكون عجبكم فيديو اليوم. شنو بارطاجيت معكم التحليه ديالي المعتمده دائما عندي. ما سخيتش بكم، واخا انا كنت طولت عليكم شويه عاد نزلت هذا الفيديو لانني كنت شويه عيانه وراه باقا عيانه. الحمد لله والشكر لله. كنتمنى منكم تدعموني وتشتركوا في القناه ديالي وتزيدوا تشجعوني، وشكرا بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.